واحد يدقدق على ركابي من الناصرية للزعفرانية للدورة يشبع الا نفس ملابس نسوان وافتر بيه. بس هذا كاتب قد حلو، هذا خمسة مال اختيارات اسبوع زين. لو ركابي اي واحد مدق بيك من الناصرية للزعفرانية البس ملابس نسوان وافتر بيه. يلا شنو هذا البيت اللي حركته؟ سيدي فتنا كنا قاعدين انا وعلى نشرب ورحنا جبنا شرب ورجعنا سيدي. فتنا على الطريق سيدي شفت بيت مقفول. قلت لعلاء، قلت له علاء عندي قرايب هنا يشتغل سيدي. مشينا مسافة، نزلت له طبيت له من البيت الهيكل، اكو بيت بصف هذا البيت هيكل. طبيت من الفتحة مالته سيدي وصعدت من فوق. كسرت الجامع سيدي من فوق، فتحت الباب من جوا مال بيتونه ونزلت الدرج. نزلت الدرج سيدي. سيدي قلبت بالبيت، ظليت اقلب بالبيت لقيت مليون. ظليت اقلب ما لقيت شيء سيدي. فوعت البيت صار هوسه، عبارة عن هوسه. يعني انت دخلت على مود السرقة؟ نعم سيدي، قلبت البيت. زين، سرقت البيت وخلصت. سيدي صارت هوسه سيدي، البيت صار مقلب قلب حتى الكنتور. بابا سرقت البيت. نعم سيدي. ليش حركته؟ سيدي خفت بصمات تضل بالبيت. لان ماكو شيء ما كبرت سيدي، سويت يعني من كل الجوانب. حركت البيت حتى تروح بصماتك؟ نعم سيدي. زين. حركته من الكنتور كان هيك ملابس سيدي، حركته من هاي الصفحة ومن هاي الصفحة ومن هاي الصفحة سيدي، وطلعت سحبت. زين. كانت البلازما وياي. ابو شنو انتو سرقه والنوب تحرقون البيوت على مود البصمات؟ وهاي الفيديوهات شنو؟ شوف هاي الفيديو هذا شنو، شايل سلاحك وحاط لي كم واحد من ذولا قطاعين الطرق. يعني انتو تشوفون روحكم فوق الدولة لو فوق القانون؟ هاي صعب علاوي سامي عارف. علاوي ركابي اي واحد مدق بيك من الناصرية للزعفرانية البس ملابس نسوان وافتر بيه. بعد ايش حكى؟ فشرت وتجاوزت. صحيح. وهددت. صحيح. واستعرضت بالسلاح. صحيح. نهايتك شنو؟ السجن سيدي. سجن. مثل ما اكو ناس طالعه من الطريق وتريد تخرب امن المواطن، اكو زلم خشنه وابطال. وشفت عملية القاء القبض عليك، ايش قد طولت؟ ما طولت.